السلام الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبة ان شاء الله. انا عارفه غبرت عليكم في يوتيوب بزاف بزاف، واخا هذا الفيديو انا مصوراه نقول لكم شهر دابا، ولكن ما قدرتش نمونطيه حتى اليوم عاد كتاب باش انني نمونطيه. ما عرفتش علاش جاني واحد العكز على اليوتيوب البنات، واحد الخمول، ما عرفتش صراحة والله. كنكون active بزاف في الانستغرام، فيوتيوب كيجيني التصوير ديالو ثقيل شوية، حيت الانستغرام عنده تصوير واليوتيوب عنده تصوير. الانستغرام بزاف غير كنلوحو ستوريات غير عشوائيا، فهمتوا؟ الناس اللي في هذا ال domaine غيفهموني، اللي ماشي في هذا ال domaine ما غيفهمنيش. فاليوتيوب كيتصور بالعرض، الانستغرام كيتصور بالطول، ففاش كتجي تبي تكونسونطري على حاجة ما يمكنش تقادي حاجة اخرى. حتى حاجة اخرى لهاتني انني كنت كنوجد لواحد ال projet الصغير ديالي ان شاء الله، اللهم يسر. في هذا الفيديو هذا غنشارك معكم شنو هو ال projet، الا كملتوا الفيديو حتى الاخر غادي تعرفوا شنو هو. فالمهم هذا الصباح هذا كنت فقت، الا بقيت عاقلة هذا النهار هذا كان عيد الميلاد بنتي، باقي ليه نهار واقيلا ولا يومين. صافي هنايا كنت كنجمع، واخا عيد الميلاد ما درتوش في الدار فدرتو عند بنت خالتي. كنت غنصور معكم لقطات ونصور معكم كلشي في يوتيوب، ولكن والو، صورت غير في الانستغرام. غنخلي لكم الانستغرام ديالي باش اي وحده بغات تدخل ولا تسولني على شي حاجة، تدخل عندي الانستغرام، غتشرفوني الا دخلتو عندي. فصافي هنايا هاد الصباح هذا نط باش كنمسح الدجاج وهادشي ديال، راكم عارفين الحاجة البيضاء كيبان فيها كل شيء. عرفتي انا مع ساكنة حدا البحر، يعني الدار كتبقى عامرة ليا بالخماله. ما عرفتش واش كاع العيالات اللي ساكنين هكا في البلاصة اللي فيها l'humidité ولا قرابين للبحر كيلقاو هذا المشكل ديال الخماله وديال الغبرة وديال كلشي. والله عرفتو هاد فوق ال coiffeuse عندي نقدر نقول لكم كنبقى نمسحو 2 المرات حتى 3 المرات في السيمانة، حيت راجلي فيه الحساسية وعندي بنيه صغيرة، فما كنقدرش نبقى مخليه هاد الغبرة وهاد الشيء هذا بحال هكا، فخصني كل سميتو نبقى نمسح. ايوا صراحة النظافة زوينة فاش كتنقيو داركم ولا بيتكم، خصوصا بيت النعاس. انا كنحماق على بيت النعاس، خصني الفراش ديالو كل 3 ايام نبدلو، باش ندير واحد اخر جديد ونمسح الغبرة فوق الناموسيه فوق الكوافوزات بحال هكذا. كتكون عندك واحد النفسية زوينة في بيت النعاس، يعني ماشي تخليوه هكا مغبر وتخليوه فيه عامر بالحوايج، هذيك الطاقة السلبية كتكون في البيت. فديما ملي تفيقوا الصباح حلوا الشرجم د بيت النعاس، خليوه يتشمش، سوسوا الفراش ديالكم، مرة بدلوا الغشا الوسيد بحال هكذا، كتحسوا بواحد الراحة. انا بعدا هادشي باش كنحس. ايوا هذا هو الروتين ديالي البسيط الصغير قلت نشاركو معاكم. انا عارفه بزاف البنات كيعجبهم بحال هاد الروتينات هادو، ولكن والله ما كرهتش نبقى نشارك معاكم ديما بحال هاد الفيديوهات، ولكن مع بنتي ما كتبقاش تخلي ليا ال ring light هكا واقفة، كتجي كتبقى كتحرك ليا ال support وكيبقى يتحرك ليا التليفون. دابا راه كنت حاطاها في الكرسي ديالها وخليتها في المرح باش تخليني انني نصور في خاطري، اما كون ما كانش عندي داك الكرسي وما حطاهاش فيه والله ما غتجلس ولا نقدر نصور لكم. ايوا فاش كيكون عندك الدراري صغار صعيبة معاهم كلشي. والله حتى ال projet ديالي كنبغي غير نحل ال PC ونجلس نخدم شوية نتكونسونطرا، والو شكون يخليك؟ كتبغي تبقى طالعه عندي فوق رجليا وتبقى كتقلب وكتخبش في ليل ال clavier وترون، فكنخليها حتى كتنعس ولا الا خرجها باباها عاد كنقدر نخدم هكا ونتكونسونطرا شوية. ايوا صافي هنايا كنعطر البيت ديالي حيت ساليتو، لابسه انايا قويميجه بحال اللون ديال ديك المالطه ايوا انا ملي ساليت الروتين ديالي دزت باش نصايب les tartelettes. هنايا بغيت نصايب غير la pâte ديالهم، انا كندير فيها الزبدة بيضة وسكر glacé. هنا كنت كنوجدهم حيت باغا نعمروهم في العيد الميلاد ديال بنتي، واخا هو غتشوفوهم في الاخر ما صدقوش ليا 100%. هما تنفخوا ليا من الوسط، normalement خصهم يجيو خاويين. normalement الا بغيتوهم يجيوكم خاويين البنات ديروا ليهم هكا اللوبيه، انا عجزت عليها العجز وصافي. اما هاد العجينة كتجيني ديما زوينة، يعني خاص باش تجيكم خاوية تقلوها بشي حاجة في الوسط باش ما تنفخش. ايوا صافي هنايا فاش عجنتها كتعجنوها غير بصباعكم، ما كديروش يديكم، هي دغيا كتعجن. كتخليوها في السلوفان وكتخليوها في الثلاجة كتبرد كترتاح واحد ساعة، من بعد كتشدوها كنقسمها هكا في هاد les moules بحال هكذا، حتى تقدروا تنقصوا العجينة. تقدروا مثلا هادوك الغرامات كل moule ديروا فيه نفس الغرام، يعني. يكون عندكم شي ميزان وتعبروا باش ما كيجيوكمش يعني وحده عامرة وحده ما عامراش، فهمتوا؟ كتجيكم العجينة مقاده، حيت هي غير كتحطيها في ال moule كتبقى غاده كتمشى معاك. ايوا صافي، هنايا ساليتهم كاملين بهذه الطريقة هذه. انا كنت كنتسنى غير نطيبهم باش نخرج، حيت خاصني شي حاجة ديك الساعات هكا في ميركادونا خصني نتقداها. ايوا صافي، هادشي اللي كاين البنات. والله العظيم ما كرهتش بقى ندير لكم فيديوهات كل نهار، حتى نتوما ما كتموتيفيونيش اصاحبتي. موتيفيوني، ديروا لي كومونتيرات زوينين، قولوا لي شنو تبغيوني نبقى نصور معاكم. قولوا لي في les commentaires، وانا تحت الطلب ديالكم. عيب وعار اختي الا ما درت لكمش داكشي اللي بغيتو. ايوا هنا ملي ساليتهم البنات، ضروري تثقبوهم بالفرشيطه باش زعما ما كيتنفخوش. واخا هما اختي انا درت جميع الخطوات مزيانين وتنفخوا، هانتوما شفتوا كيفاش جاو، ما فهمتش علاش. اي كنت غندير accident travail انا وبنتي. ويلي ويلي، تعكست لي الكروسه فهاد الحجرات. ايوا اختي شوفوا، حنا داروا لينا هادشي ديالنا بيضاد. صافي، بداو زعما زوقوا الزناقي كاملين هنايا. هذه الطريق ديال ميركادونا، انا ساكنة في واحد الزنيقه اللور حدا البلايا، وميركادونا كاينه غير مورايا، يعني قريبه ما بعيداش بزاف. ايوا صافي، هادشي كاين شوية ديال البرد. انا اختي كنجولكم، هذا محل مغربي فيه الخضرة، فيه الزيتون، فيه ال dessert. صافي، هنايا كاين صالون ديال العيالات ولكن صبليون، واللي حداه ديال مغربي، دري مغربي يعني، فهمتوا؟ وصافي، هادشي اللي كاين. المهم هاد الشارع صراحة عامر، فيه اي حاجة بغيتو. هادي مدرسه ديال permis، فين كيدوزو الناس ال permis. ها هو اللي بغات تدوز اختي ال permis راه حدايا، اجي سكني حدايا. وهنايا كاين البار، البيران. واحد القضية البنات اللي في المغرب، ما تسمعوش بار وتصحابكم بحال البيران ديال المغرب وداك الشيء، non. هنا مثلا restaurant ولا كافي ديال الفطور ولا كيقولوا ليها بار، حيت هنا اي بلاصة مشيتو لها كتلقاو فيها الشراب، ولكن ماشي الشراب بحال السكيريه ديال المغرب اللي كيشرب ليك الشراب وكيبقى كيتلاوح في الزنقة يضربوا حيط وحيط. لا، كيشربوا ولكن كيبقاو في الوعي ديالهم، كيهضروا معاك بحال كاع ما سكران ما والو، فهمتوا؟ الشراب ديالهم نقي. ايوا ها هي ميركادونا. اي باش نقول لكم واحد الحاجة البنات، ال projet ديالي عنده علاقة بميركادونا، فكما قلت لكم الا رجعت للدار غنهضر لكم على ال projet شنو هو وشنو الحاجة اللي بديت فيها من ميركادونا. المهم غيضركم راسكم، كملوا الفيديو باش تعرفوا شنو كاين. دابا غندخل نمشي نتقدى شنو خاصني ونرجع اختي للدار ونهضر معكم مزيان. وهذه يارا حتى يارا نقدر نبينها لكم في هذا الفيديو، حيتاش غبرت ما كانتش كتبان يارا، ولكن درت لها عيد الميلاد ديال عام وبينتها في الانستغرام، فان شاء الله غتشوفوا معايا يارا. لا جيت باش ناخذ الصابون ديال الماء سالا ليا، ما عرفتش واش ناخذ فيري، ناخذ فيري ولا ناخذ هذا. صراحة هذا ديال La Barrière هو زوين، كيدير رغوه مزيان. هذا ديال يولترا هو زوين صراحه، هذا ما زوينش، déjà جربته ما عجبنيش، فغادي ناخذ هذا. هذا صراحة هو زوين. بنات هاد البلاصة ديال هادو ديال اش كيقولوا ليهم، هادي اش كيقولوا ليها مازال، تورتيه. انا البنات فاش ما كتكونش راشقه ليا على الطياب ولا شي حاجة كنجي كناخذها. كاينه هادي ديال البصله والبطاطا، وكاينه هادي غير ديال البطاطا، كتديها وكتسخنيها في ال micro-ondes ولا مقيله، رخيصة دايرة 2.80 اورو وكتهناي. هادي اللازانيا ديال الدجاج، يعني ما عرفتش كيقولوا محلاش، هادي سميتو البايله. المهم تقدري dépanner راسك بشي ماكلات عندهم هنايا. انا اغلبية كناخذ هذه الطورتيه وكناخذ هذيك الشلاضه ديال البطاطا. فين هي؟ هادي اللي فيها الطون وفيها هادشي واعره، هادي بنينه. كاينه الكبيرة وكاينه الصغيره. هادي je pense الكبيرة وهي الصغيره. هادي دايرة اورو 80، هادي 3 اورو. صافي ك dépanner راسك اختي وكتمشي تاكلي والله. ايوا البنات، لقيتوني يلاه دخلت للدار. المهم خديت هاد الطحين هذا. هذا البنات قالوا لي زوين بزاف، كيخلي المسمن وكذا كيجي زوين. هاد سميتو Fuerza Harina Farina، شفتوها؟ هذا قالوا لي راه زوين، غنجرب به المسمن ونشوف، حيت اختكم ما تصدقليش المسمن ديما زوين. وخديت وحده ديال ال mangue، خديت toallitas ديال الميركادونا. هادو البنات راه زوينين، فيهم غير الماء، 99 ديال الماء، يعني لوليداتكم جربوهم ليهم. انا من نهار تزادت بنتي هما اللي كنستعمل ليها. خديت هذا ديال الطواليت حاشاكم، معطر. خديت الصابون ديال الماعن، هذا زوين كيدير رغوه. صافي، خديت البنان وخديت الخميره ديال الخبز. صافي، غادي نرجع هادشي بلاصتو ونجلس نهضر معاكم شويه. يارا، قولي لهم سلام، قولي لهم سلام تطاواتي. ها هي يارا، قولوا لي لما كتشبه، كاش كتشبه ليا؟ واش ما بحال زعما شفتو باباها؟ المهم ها هي سي، ها هو، ولكن ما تقطعيش ليا بلاتي انت. قولوا ما شاء الله. المهم راكم عارفين الدراري الصغار ما شاء الله كتشد فيهم العين دغيا. الله يحفظها ويحفظ وليداتكم يا ربي. صراحة البنات، انا بنتي ما كنتش يعني غادي اشنو نقول لكم، ما كنتش دايرة انني غادي نبينها، ولكن ملي شفت انني الناس ديال برا كيشوفوها فاش كنمشي للمغرب، يعني غيشوفوها الناس غيشوفوها، فما كاين لاش نبقى مخبياها. انا ماشي غندير بنتي concept ولا نديرها هكا محتوى بقى كنبينها ديما ولا هذا، non، ولكن قلت نبينها هكا مرة في شحال، حيت اصلا فاش كنبغي نمونطي فيديوهات ولا هذا كتبقى غادا جاية غادا جايه، وداك الشيء كيبقى يدير ليا stress انا في المونتاج، فهمتوا؟ فلهذا صافي قلت راه بنتي، بسم الله، شنو ماما؟ يلا ديري لهم مرة مرة معايا وصافي. هادشي اللي كاين كبيدات. اش بغيت نقول لكم؟ كما قلت لكم سمحوا لي، راني غبرت عليكم بزاف بزاف، حيتاش كما قلت لكم كنت خدامه على انني باغا ندير واحد ال projet ديالي ان شاء الله اللي صغير، وداكشي اللي كان. كنت الوقت صراحة ما كانش عندي الوقت بزاف، يلا كنتكافى مرة مرة هكا كنلوح شي reel في الانستغرام ولا كنهضر مع البنات في ستوريات وصافي. فباش انني نت concentra على يوتيوب والانستغرام وال projet ديالي فما كنتش قادره. ولكن دابا قلت ان شاء الله من ولا عندي دابا شوية الوقت والامور باينة ليا شويه، قلت نطلع عليكم في اليوتيوب، علاش لا؟ شنو هو اختي المشروع؟ شنو هو؟ قلت لكم بعدا من ميركادونا داكشي. ف شوفوا، بزاف ديال البنات في الانستغرام اللي متبعيني من المغرب، وقت ما مشيت لميركادونا كيشوفوني كنشارك معاهم شي produit انا كنجربو في ميركادونا، كنهضر ليهم عليه بلي راه زوين وبصح والاثمنه مناسبه، فكيقولوا لي البنات علاش ما تصيفطيش لينا البرودويات للمغرب؟ فالبنات mais شفت كاينه الطلبيه بزاف وهذا، فداك الشيء اللي درت الموضوع. شفت transport، شفت بشحال يتقام، شفت les produits اللي مطلوبين، اللي غنصيفط وهذا. صافي، بقيت كندرس وشفت هذاك الشيء غادي ييسر ليا فيه ربي. صافي، وبديت توكلت على الله. فديك البداية كتجيكم شوية صعيبه، ولكن حتى حاجة ما صعيبه، خص غير الانسان يزعم ويكون عندك واحد شوية ديال راس المال. واخا انا ما احتاجيتش شي راس المال كبير، بديت صراحة بواحد راس المال اللي بسيط بسيط بزاف بزاف، والحمد لله ربي يسر. كاع les produits اللي صيفط في هاد ال commande الاولى كاع تباعوا في نهار ونص ما شاء الله. فدابا كن préparer la commande الثانية اللي غيكونوا نفس les produits وزايدين عليهم وحدين جدادين، حيتاش البنات les produits تاع المركبة ديالك ديري لها طط طط طط. فقلت لكم البنات صافي هادشي اللي كاين. صراحة كما قلت لكم، سمحوا لي على الغوات ديال بنتي. البرودويات ميركادونا زوينين البنات. المهم نخليكم انستغرام ديالي هنايا، اللي بغات شي حاجة في المغرب ولا بغات ت commander شي حاجه، راه كنحط ستوريات، كنحط ديما les produits وداكشي اللي كنصيفط. اللي محتاجه شي حاجة تدخل عندي وراه زعما غنصيفط ليها، واخا انا ما كنتش دايرة التوصيل. فاللي بغات شي حاجة كتمشي للدار عند ماما كتاخذ، حيت انا في اكادير فكنصيفط السلعة لاكادير. ولكن الا زعما دابا حيت كاينين بزاف ديال الطلبيات من مدن اخرين، من كازا، من الرباط، مراكش، فقلت غادي ندير التوصيل في هاد المدن هادو، وطبعا غادي يكون الثمن زايد شوية حيتاش transport، فهمتوا؟